هما بثلاثة طالعين لي، ثلاثة البنات وخا هما الدكار تيزبلوا وهزين الهراوات. انا ملي شفت الهراوات وترابي في يدي سدي تباب بالزكرم، قلت له الله يرحم والديك اخاي، عندك تدخل، عندك تدخل، عيب ودروك، عندك تدخل، عندك تدخل، عيب ودروك، خد روحك كيما دخل فيها الباب، نزلوا عليه بالهراوات وبقاو تيقتلوا. جابا نزلوا عليه، ملي نزلوا عليه طاح للارض، بداو كيزد زد حلو راس مع الارض. ما وعدت ما تهددوني في النص يسدلين في التليفون بريفي تقولوا لي تنسي ما نقتلوك ما بغيت شي حاجة يا ولادي غيبقاو مشردين. السلام عليكم، انا السيدة اللي كانوا قتلوا لي الراجل ديالي في شارع سوريا الجيران، حسبي الله ونعم الوكيل، الله ياخذ فيهم الحق، الله ياخذ فيهم الحق، الله ياخذ فيهم الحق كما يتسموا ديك الولاد. انا دابا في السيناف ما عرفت شنو يعملوا معاه، الحكم الاولي عطاوه 15 عام وهي القتل عمدا متعمدا، ثلاثه الاشخاص خوتو اللي قتلوا معاه تيضربوا بكل حريه وتهدوني. ما فهمتش انا هادشي، انا حياتي مدمره، دخلوني في شي صور اباحيه، ما خلاو ما عملوا جميع الحوايج باش يدمروني هاد الناس، هزوا التصويره ديالي من فيسبوك ودخلوني في صور اباحيه. ما كفاهمش هادشي، يقتلوا الراجل يتسموا الولاد باقي ستيتوين، بغاو يقتلوني انا وما يفرحوا، هما داكشي اللي كانوا تيقولوا ما توصلت النتيجه، هما يفرحوا في الدنيا ولكن في الاخره عندنا نربحهم، وتنطلب ربي ياخذ فيهم الحق، تنطلب ربي مهدف اي لحظه بالقتل في اي لحظه، لحيتاش هما عياو قالوا لي شتي وقت عيا تجري تتعيا، شتي ديك الصحافه وداكشي اللي تتعمل كامل راه ما غادي تصوري حتى حاجه. وانا تنشكر خوتي الصحافه كاملين اللي واقفين في جنبي، وتنشكر كل محسن واقف في جنبي، لحيتاش ما لقيت حتى واحد، انا بوحدي انا طحت، الناس اللي هزوني. وتنشكرك اختي نتينا اللي واقفه في جنبي، تنشكرك بزاف من هذا المنبر، ما خليتينيش في اصعب ظروف واقفه في جنبي، تنشكركم بزاف. وتنطلب خوتي محسنين اللي واقف في جنبي يوقف في جنبي، زيد يوقف في جنبي، انا حياتي مدمره ما بقيتش قادره، انا في اي لحظه تنطالب حق راجلي وحق ولادي، وتنطالب هاد الناس هادو اللي قتلوا الراجل ديالي تا هما يتجبروا، هادو اللي مطلوقين بثلاثه، وديك الشهيده اللي شهدها سوريا اللي دقات عليا، حيت علاش انا تهددت بالقتل وطلعوا يجمعوا عليا اللي تيقول لك انا الراجل ديالي نطيش تمخوتو، حاشا ولا نعمه تصدقهم ديالو، عمرك تسمع منه كلمه العيب، الله يرحم والديك، بالعكس عمرو زبن، راه الناس كاملين تيعرفوا محمد المرحوم، انا خصني الحق دراجني ما نسكتش عليه، الا بغاو يقتلوني يلا قتلوني، انا اصلا نموت من النهار اللي مات راجلي، انا موت انا بغاي حق راجلي، ما قادرش نوقف، ما بقيتش قادره نستحمل، حياتي تدمرت، ما وقف حتى واحد جنبي. تابعونا على مواقع التواصل الاجتماعي ليصلكم كل جديد.